كل الناس وحشين، ما كل الناس بيعملوا كده، هو في حد دلوقتي بتاع ربنا؟ يا عم هو في حد ما بيكدبش؟ كل الناس بتكدب طبعًا، كدبة، مش كل الناس بتكدب، لأ في ناس بتوع ربنا، في ناس فعلًا قلبهم نقي، عدو الخير لقبه الكداب، وطول الوقت بيكدب علينا وإحنا بنسمع كلامه، اللي معاه قرش يساوي قرش، كدبة، أنت بتساوي دم ربنا ليه كل المجد اللي سفكه علشانك في الصليب، فاوعى تقول إنك بتساوي قرش، ده تمن رخيص جدًا، جدًا، جدًا للإنسان، أنت أغلى من كده بكتير أوي، لو أنا معييش ما حدش هيعبّرني، أبدًا، ده ربنا بيدّي هيبة لولاده ما حدش يقدر يقف قدامها، تلاقي إنسان بسيط كده تيجي تكلمه تلاقي نفسك مش عارف هو ليه هيبة، راهب بسيط ما عندوش فلوس أصلًا وسايب كل حاجة، بس تقف قدامه في خشوع وتقول له صلّي لي، ليه؟ طب ما معاهوش حاجة، ده لا معاه سُلطة ولا معاه فلوس ولا معاه أي حاجة، ويمكن يكون لابس جلابية غلبانة على قدّه، الهيبة دي جايبها منين؟ من ربنا. أمّال المبدأ الأولاني كدبة، اوعى تفتكر إن اللي عندك هو اللي بيساويك، أبدًا، اللي جواك الروح القدس هو اللي بيساويك. صرّف نفسك بالفلوس اللي معاك حتى لو مش بتاعتك وبعد كده هترجّعها مكانها عادي مش هتعمل حاجة، يبقى قريبك سايب عندك أمانة تقول مش مهم هابقى آخُدها ولمّا يعوزها هابقى أسدّدها له، افرض عازها في نفس الوقت اللي أنت واخدها فيه، مش أمانة، هاخد عشور الشهر ده أسلِّك حالي وبعدين الشهر الجاي هابقى أدّي عشورين بدل عشور واحد، يعني هو ربنا واقف على فلوس؟ ده ربنا البركة كلّها، كدبة، هاكل براحتي أصل أنا في الخماسين دي أيام فرح، شوكولاتة بقى وأكل براحتنا ما فيش صوم يا عم، كدبة، هو ما فيش صيام بس في ضبط نفس، الحقيقة إنه في كدب كتير الشرير بيحاول يخلّيه عادي، لإنه من البداية كدّاب، لمّا قال حتى لربنا ليه كل المجد أعطيك هذه كلها إن خررت وسجدت لي، خلي بالك أصل أنت مش هينفع تعبد سيدين وده اللي ربنا قاله بوضوح من البداية، يا ربنا يا الفلوس، الفلوس اللي هي الشيطان لإنها مادة شر، خلي بالك من الكدبة، خلي بالك من مادة الشر، خلي بالك إنه حتى لو سجدت ليه وخدت مادة الشر مش هيديها لك لإنه كداب، ده بيضحك عليك، لكن الصادق الأمين اللي عمره ما بيخلف وعوده هو ربنا، خليك واعي، عشان ما تقعش في الكدبة اعمل 3 حاجات سهلين، أول حاجة خلي دايما كتابك المقدس مفتوح قدام عينيك يوضح لك الحقيقة من الكدبة، تاني حاجة خليك دايما على صلة بالمسبح وروح تناول لأنه تناول بيفوق ضمير جواك وبيصحيك وبيصحي الروح القدس وبيديك قوة، تالت حاجة خليك قريب من سر التوبة والاعتراف، تسمع صوت إرشاد أبوك الروحي يصحيك من الغفلة ومن الكدبة ويخليك دايما حذر لا تقع في الكدبة وتصدقها.